وبركاته أصدقائي المشاهدين، صديقاتي المشاهدات. من بعد ما شفنا في الفيديو السابق يعني لا ريشيرش، الطريقه ديال كيفاش اننا نصيبوا واحد لا ريشيرش ومن واحد البوطون ونافيشيو واحد الريفيو. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا كيفاش كنشارجيو ولا كنعمروا يعني رومبليساج ولا شارجمون دان كومبو بوكس، يعني كيفاش نعمروا هاد لو كومبو بوكس. غادي نبقاو في الميم بروجي ديالنا، لو ميني بروجي ديالنا اللي كنا خدمنا عليه من الاول. كما كتشوفوا عندي هنايا عندي واحد لو كومبو بوكس 1. دونك بغينا هاد لو كومبو بوكس كما شفتوا هنايا كاتبه ان بي كنقصد بها نون اي برينون، يعني نون اي برينون جوجهم لاصقين. بغيتي افيشي ليا النون مع البرينون جوج، هاد لو يطلعوا ليا في هاد الكومبو بوكس هذا. دونك شنو كندير؟ اول حاجه كما كتشوفوا ديجا عندي اللود ديالي فيه عامر، يعني كنافيشي في داتا ريفيو. دونك ديجا شفنا هاد لي سكيول كونيكسيون، لي سكيول كوموند، لي سكيول داتا ريليف. دابا شنو غنحتاجو؟ غادي نحتاجو الداتا تيبل اللي سميناها دي تي سي ام دي. غادي نحتاجو هاد الداتا تيبل دي تي سي ام دي، هي اللي غادي نخدمو بها في لو شارجمون ديال لو كومبو بوكس. اول حاجه غادي نحتاج لواحد لا فونكسيون. هاد لا فونكسيون هادي غادي نديكلاريها هنا لتحت. دونك هاد لا فونكسيون غادي نسميها برايفت فويد شارجي، وما كنعطيها حتى شي حاجه في لي بارامتر. هاد برايفت فويد شارجي شنو غنعطيها؟ غادي ندوز ليها واحد لا روكيت سيليكت اللي كتسيليكسيوني ليا النون والبرينون اللي بغيتهم انا يتافيشاو ليا في داك لو كومبو بوكس. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نخدمها عادي بحال واحد يعني بحال بغا نافيشي واحد لا بوطون عادي ديال لافيشاج في الكومبو بوكس. دونك غادي ندير دائما كونيكسيون، كنفتح الكونيكسيون ديالي كون اوبن كون كلوز. شنو كندير؟ غادي ندير لا كوموند ديالي سي ام دي ايتيغال نيو اس كيو ال كوموند. شنو غندوز ليها؟ دو بارامتر دائما لا روكيت مع لا كونيكسيون. شنو غنعطيها في هاد لا روكيت؟ شنو غندير ليها؟ انا بغيت تافيشي ليا يعني لو نون برينون في الكومبو بوكس، ولكن ما ننساش باش كنافيشي بليدونتيفيون يعني لي ديكلي اي ديكلي نون برينون، يعني كندوز ليها. دونك ما غاديش ندير فيرغول نون برينون. علاش؟ حيت انا بغيت افيشي ليا النون مع البرينون. غادي ندير واحد لا كونكاتيناسيون، يعني غادي ندير نون بلاس يعني نون بلس، غادي ندير واحد سول كود ونكحز واحد شي شويه د ليسباس، غادي ندير اسباس بلس برينون باش يتافيشاو ليا على هاد الطريقه هادي، يعني نون مع اسباس برينون از نون برينون. هادي غير كنسمي بحال سميت واحد لا كولون نون برينون فرام لا طابل ديالي اللي هي كليون. فوالا. دونك كنكمل عادي بحال واحد يعني كما بحال بغيت نافيشي بحال عادي. دونك دابا كتجي الداتا ريدر كنعطيها لا كوموند سي ام دي لا اكزيكيوت ريدر. فوالا. من بعد قلنا دونك هادشي ايطاب باغ ايطاب صافي، انت كيبقاو كيدخلوا لك لعقلك، ما كتبقاش مازال كتفكر. دونك شنو قلنا؟ بلا ما غادي نجي نديكلاري الداتا تيبل، قلنا غادي نعيطوا هذيك ديال فوق اللي سميت دي سي ام دي. غادي نشارجي نيشان بوان لود ونعطيها دي ار باش تشارجي ليا. من بعد غادي ندير داتا جريد فيو بوان داتا سورس ديالي من كتجي ليا دوني ايتيغال ديكلا دي تي سي ام. فوالا. هذا هو لو كود اللي كنحتاج في لا فونكسيون شارجي. دونك علاش انا درت هاد لا فونكسيون؟ باش غادي نعيط لها في اللود. شنو كندير؟ يعني كنلخص عليا واحد لو كود، كنبقى نعيط لي فونكسيون، ما كنبقاش نطول عليه في كود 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 بزاف. شنو غندير؟ دوزيام ايطاب غادي نجي نديكلاري اوتر
فونكسيون اللي كتعمر ليا هذيك شارجي ليا هذيك كتعمر رومبليغ كومبو بوكس. دونك اللي كتعمر ليا لو كومبو بوكس هاد رومبليغ كومبو سميتها برايفت فويد رومبليغ كومبو لي كومبو بوكس فيها 3 بارامتر. كتاخذ ليا 3 بارامتر هاد لا ميثود ولا هاد لا فونكسيون كنعطيها 3 بارامتر. ليها البارامتر الاول هي الضرب اللي هي الدي تي ان ديالي اللي ديكلاريت string élément affiché. دونك ديكلاريت واحد string élément affiché واحد string élément sélectionné. علاش صالحين ليا تقولي لا صالحين هاد لي string. دونك هاد string élément affiché كنعوضو. دونك غادي نعوضو باش يعني داكشي اللي غادي نجي نافيشي يعني شنو غيتافيشي ليا النوم برينون و string élément sélectionné. شنو غنسيليكسيوني لي ديكلي. فوالا دونك غادي نجي نكمل شنو غنعطي لهاد لا فونكسيون هادي ديالي. غادي ندير فيس بوين كنانستونسييها كومبو بوكس. شنو سميت كومبو بوكس ديالي؟ كومبو بوكس 1 بوين داتا سورس. والداتا سورس ديالي شكون هي لا دي تي سي ام دي هي ديك الداتا تيبل ديالي. فوالا وغادي نعاود ندير ديس بوين كومبو بوكس 1 شنو غنعطيها display member. غادي نعطيها واحد لا ميثود display member بحال كيما كنت كندير member data source data member. فاش كندير data grid view دابا لا الكومبو بوكس غنعطيه display member ايكال شنو غادي نافيكتي ليه غادي ندير ايكال هاد اليمون افيشي هاد الفاريابل هاد اللي ديكلاريت هاد string. دونك اليمون ايكال اليمون افيشي. غادي نرجع للسطر وغادي ندير عاوتاني ديس بوين كومبو بوكس بوين شنو غنعطيها دابا فاليو ممبر ماشي ديسبلاي ممبر. غادي نعطيها دابا فاليو يعني لا فالور باش غنسيليكسيوني وشنو غنعطيها لا سترينغ هاد لا فاريابل سترينغ اليمون سيليكسيوني. فوالا دونك حتى لهنا مفهوم. دونك لا فونكسيون رومبليغ كومبو بوكس كنعطيها 3 بارامتر. الداتا منين كتجيب ليا لي زانفو بعدا اولا هي الداتا تيبل ديالي اللي هي دي تي سي ام دي وواحد سترينغ اليمون افيشي شنو كنبغي نافيشي يعني نون برينون مع واحد الفاريابل اخر سترينغ اليمون سيليكسيوني باش كنسيليكسيوني هنا نسيليكسيوني بلي ديكلي ليدونتيفيون ديال الكليون. فوالا هادو هما لي دي فونكسيون اللي كنحتاج. من بعد شنو كندير هادي فونكسيون كنمشي كنعيط لهم اوتوماتيكمون في اللود. دونك غادي نمشي نعيط اللود هنايا لتحت غادي نعيط لشارجي. دونك شارجي وتحت منها غادي نعيط على رومبليغ. دونك رومبليغ كومبو وغادي ندوز شنو غندوز ليها الداتا سورس. قلنا شكون هي الدي تي سي ام دي. فوالا متبعين معايا فيرغول البارامتر الثاني اللي هي كطلع لي سترينغ اليمون افيشي. شنو بغا نافيشي؟ باغا نافيشي نون مع برينون بجوج و سترينغ فاريابل الاخراني بارامتر التالي هو اليمون اسيليكسيوني اللي هي لي ديكلي. انا سميتو عندي ديكلي يعني ليدونتيفيون كليون. فوالا كنسد دونك غادي نيكزيكوتي نشوف واش شارجا ليا ايفيكتيفمون. فوالا كما كتشوفوا شارجا ليا لو كومبو بوكس ديالي كما كتشوفوا هنايا احمد علاوي. ها هي احمد علاوي. عندي كريمي يوسف نبيل. دونك هنايا في الداتا جريد فيو ما طلعوش ليا كلهم. دونك غادي نحاول نطلعهم ما يطلعوش ليا غير هاد كلهم. انا غادي نحاول نطلعهم كلهم. شنو غادي ندير؟ غادي نعيط على اكتواليزي واحد لا فونكسيون فيها غير يعني روكيت غير لا روكيت ديال سيليكسيون سيليكت ايطوال فروم كليون باش يتافيش ليا كلشي في الداتا جريد فيو شي حاجه. فوالا كما كتشوفوا هنايا الكومبو بوكس ديالي عامر ويمكن لي ندير حتى لا ريشيرش الا استعملت نفس الطريقه اللي درت في الفيديو السابق اللي غتشوفوه
واخا درتو بالتكست بوكس يمكن ليا نديرو بكومبو بوكس، غير هو غادي ندير واحد بتيت موديفيكاسيون في الايتمز ديال كومبو بوكس. فوالا كما كتشوفوا الكومبو بوكس ديالي راه تشارجا عامر، يعني بهاد لي زانفورماسيون ديال هاد الكليون اللي احتاجيتهم انا اللي هما نون مع البرينون وجاوني اسباس، يعني لا كونكاتيناسيون بيناتهم نون مع البرينون. دونك فوالا حتى لهنا كنكونوا شفنا حاجه جديده اللي هي لو شارجمون ولا رومبليساج دان كومبو بوكس. الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا comment exporter et importer un fichier XML، يعني كيفاش غادي نامبورتي ولا نكري واحد الفيشي XML عندي ولا نكسبورتيه، يعني العكس ديال لامبورت. دونك حتى لهنا كنكونوا سالينا. الى الفيديو الجاي ان شاء الله، وكنتمنى لكم التوفيق. الى اللقاء.